اذا كان كل مرة داخلين بتريكو تاع اللي فيه الخريطة الوهميه، كيف الحل؟ Il faut اليوم الحل لازم يكون اليوم. احنا شوف، quelle que soit la décision, s'il le faut, qu'est-ce que le football, qu'est-ce que c'est un match؟ تخسر l'USMA وما نلعبوش عامين، ولكن كرامتنا تبقى في مكانها. ما يعفسوش علينا من 75 وحنا في هذا المشكل معاهم. شفنا كل الويلات والحمد لله كل مرة خرجنا منتصرين. مش اليوم اللي لازم يتغلبوا علينا. يلعب باي تريكو اللي يحب، يلعب بالخريطة الوهميه، ما نلعبش معاك في الجزائر، خارج الجزائر ما نلعبش معاك. انت كفريق اليوم انت ما تعرفش بالجمهوريه العربية الصحراويه، انا انت كيان انت ما تعرفش بك وما نلعبش معاك وماكش موجود. هذا هو c'est le langage qu'il faut حاجة فقط. parce que الناس هادو باختصار قبل ما نروحوا. الناس هادو ما تخدمش معاهم بالقانون لان ترباو على الخبث، على العمليات.